رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم وأنكحوا الأيام منكم وأنكحوا الأيام منكم फिर से पढ़े. وأنكحوا الأيام منكم फिर से पढ़े, कंटिन्यू करें वहाँ तक. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة
अरदना और अरदना दोनों में बहुत फर्क है. फिर से पढ़ें. إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا إن أردنا تحصنا إن أردنا تحصنا لتبتغوا फिर से पढ़ें. إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.